اخوان شوفوا معايا هاد السيد هذا قد واحد المجور بواحد الطريقة ساهله غير بديك الرويضه. شوف معايا الصراحة المجور هذا والله الا ناضي، لا ما صحاب العروبية والناس اللي عندهم هكا الكسيبه والله تينفعهم بزاف. غادي يقتصدوا على الفلوس اللي المجاور اللي كيشريو دغيا كيتهرسوا، هذا ما يتهرس ما والو. هذا مجور الصراحة ناضي، ديروا الكسيبه دير منه واحد 3 ولا 4، والله الا خدام مزيان. شوف معايا ها تضرب له دوك المسامر الوسط، دار له ديك الحجرة تما ولا خشبه، دير له خشبه ضرب لها المسامر باش ما يبقاش يتزلم تما داك العلف اللي غيبقى يحط لهم تمايا. والله الا ناضيه، تقدر تزيد لها انت وحده في الوسط كاع الا خفتي تزلع ولا شي شوش. والله الا الصراحة المجور هذا الا ناضي، شوف الا طلع ناضي ويطيح اقتصادي، غير رويضه وحده يطيح اقتصادي كاع، ما تخافش كاع يتزلع لك شي حاجة كاع وما يطيحش عليك غالي. غتقادو غير بيديك وغادي تحط فيه العلف، يعلفو الخرفان ولا البقر، يطيح داكشي ناضي. اللهم يسهل.